بيبدأ فيلمنا بمصارع اسمه فون إيريك في الحلبة بيأدي شخصية هيل، واللي بتكون عبارة عن شخصية مستفزة يكرهها الجمهور، واللي بتكون عكس البطل المحبوب، وبيفتري على المصارع اللي ضده، والحكم بيحذره ما يفتريش أكتر من كده على المصارع اللي ضده وإلا هيتم إقصائه. وبنسمع صفرات استهجان وكراهية من الجمهور، وبيختم صاحبنا بحركة الفينش بتاعه اللي اسمها المخلب الحديدي وبيكسب بيها المباراة. وبعد المباراة بنلاحظ على وشه علامات الحزن، وبيخرج يلاقي عياله ومراته مستنياه ويهزر معاهم ويروحوا الجراج. فمراته تتفاجئ بعربية غالية وتسأله على عربيته القديمة. قال لها أنا قلت أعملها لكم مفاجأة. قالت له بس دي مش هنقدر على تمنها. قال لها عشان أكون مصارع مشهور لازم أبان واحد منهم كنوع من الدعاية، ويبان عليها إنها متضايقة وتقولوا كلفتك كام العربية دي. قال لها ما تشغليش بالك، هعرف اتصرف في فلوسها. ويكمل كلامه إنهم محتاجين يتملكوا بيت خاص بيهم عشان العيال، ومراته تقول له وهنعملها ازاي دي وانت مضيع فلوسك على العربيات اللي ملهاش لازمة. فيوعدهم إنه هيكون بطل العالم في الوزن الثقيل، وقتها مش هيحتاجوا يشيلوا هم أي حاجة. ونلاقي الطفل كبر وبقى راجل بعضلات واسمه كيفين، وبيقوم من سريره ويصحي أخوه عشان يبدأوا تمارين. ونلاقي صورة ليهم متعلقة على الحيطة فيها أسرة مكونة من أب وأم وأربع ولاد، وأبوهم بيحب المسدسات وعنده منها كتير، ودولاب مليان جوائز أكتر. وبيحكي لنا كيفن إنه لما كان عيل كان الناس بتقول له إن عيلته دي ملعونة، وأمه كانت بتحاول تحميهم بتعليمهم الدين، أما أبوه كان بيحميهم بالرياضة، وكان بيقول لهم كل ما تبقى أقوى وأنجح مفيش حد ولا حاجة تقدر تأذيكم. فصدقناه عشان كنا بنحبه وبنحب المصارعة. وينتقل المشهد لكيفن وهو في مباراة بشخصية الفيس المحبوب من كل الجمهور، وبيتفاعلوا معاه بالإيجاب على عكس أبوه زمان. ولما مدير المصارع اللي ضده يشده من رجله يوقعه، نلاقي أبوه بيتدخل ويضربه عشان يحمي ابنه، ونلاقيه فاق ويضرب خصمه ويطلع على الحلبة وينط فوقه ويثبته، والحكم يعد لحد 3 والجمهور في قمة السعادة من انتصاره، وبكده يكون هو بطل تكساس الجديد للوزن الثقيل. وأبوه يبارك له على البطولة ويقول له إنه فخور بيه وإن دي بس مجرد البداية، ويقول له شكرا يا كوتش. فنفهم إن العلاقة بينهم مش أب وابنه، بل علاقة شغل من مدرب لمنصارع. وينتقل المشهد ليهم وهم بيفطروا، وبيدخل كيفن عليهم عشان يفطر معاهم بعد ما خلص تمرين. ونلاقي أبوه بيقول لأخوه مايكل إنه محتاج يزيد في الوزن ويكسب عضلات أكتر. ونلاقي أخوهم الثالث ديفيد مش عاجبه كلام أبوه، ومايكل يهزر ويقول له جايز أنا مش أضخم واحد في العيلة بس أقدر آكل كتير. ويكمل أبوه كلامه اللي بنفهم منه إنه بيحب عياله أكتر على قد إنجازاتهم. ويروح كيفن لأمه عشان عاوز يتكلم معاها، بس بتقول له إنها هتخرج ومستعجلة ومش عاوزة تتأخر، وإخواتك عندك اتكلم معاهم. فيقول لها أبويا معاملته صعبة مع مايكل ولازم تتدخلي. فقالت له دي حاجة بينهم وبين بعض ماليش دعوة، وتقول له روح اجهز يلا عشان ربع ساعة وهنمشي، ويسيبها ويمشي. وبيكونوا رايحين الكنيسة ونلاقي أبوهم واقف بره، والناس كلها بتسلم عليه وبتحبه ولسه مشهور رغم إنه معتزل من فترة كبيرة. ونلاقي كل العيلة قاعدة في الكنيسة ما عدا كيري اللي ما نعرفوش لسه. وبعدها نلاقي كيفن وديفيد رايحين ياخدوا مايكل من عند أصحابه واللي بيكونوا بيعزفوا في الجراج بتاع بيتهم، ويقول لهم أنا جعان تعالوا نجيب برجر. فيقولوا له إحنا معانا أكل في العربية، ويقعدوا ياكلوا في العربية وعايمين في البحر وعايشين حياتهم. ونلاقيه بعدها في لقاء صحفي ونعرف إنه هيلعب مباراة ثنائية ضد 2 اسمهم تشينو وبرودي، وإن شريكه في المباراة هيكون مفاجأة. ويتلخبط كيفن في الكلام فيطلب من المذيع يعيده من أول وجديد، ويتلخبط من تاني. ونلاقي أخوه ديفيد واقف يضحك ورا الكاميرات، وأخوه يخليه يتلخبط لثالث مرة، وأخوه يموت من الضحك عليه فيقول له اطلع بره. وكيفن واقف مع ديفيد أخوه اللي بيطلع شريكه، وتشينو وبرودي اللي هيلاعبهم، وبيتفقوا على سيناريو المباراة اللي هينفذوه. وأبوهم بيتفرج من ورا الكواليس وبيبتسم ابتسامة فخر بأولاده. ونلاقي المباراة ماشية زي ما اتفقوا عليها بالظبط، وديفيد بيعمل فينش لمخلب الحديدي اللي كان أبوه مشهور بيها زمان، وبيكسبوا الماتش بيها. وبعد المباراة نلاقي بنات بتطلب توقيع من كيفن، وبتظهر واحدة بعدها باين عليها الإعجاب لكيفن وبتطلب منه توقيعه. فتقول له إن اسمها بام، وتقول له بعدها مش المفروض تقول لي أهلا بيكي يا بام؟ فيقول لها معاكي حق أهلا بيكي يا بام. وهنا بنكتشف إنه خام خالص وما بيعرفش يتعامل مع بنات رغم إن سنه كبير. فيسألها عاوزة توقيع أخويا ديفيد كمان؟ تقول له لا أنت بس. فتقول له هو أنت ما حدش علمك من أهلك تلاغي بنات إزاي؟ يعني تقول لي مثلا تحبي أعزمك على حاجة تشربيها وكده. فيتلخبط كيفن ويقول لها معلش أصلا أنا عمري ما صاحبت بنات قبل كده. فتقول له يا رب خروجتنا سوا تمشي كويس، ووقتها مش هتتحط في الموقف المحرج ده تاني مع أي بنت. ويروح شخص لأبوه المكتب ويقول له إن في قناة كبيرة عاوزاهم يقدموا عرضهم يوم السبت، ويقول له دي هتفيدك ماليا وهتزيد من الدعاية وعقود الرعاية. ونلاقي كيفن قاعد في مطعم مع بام وبيوقع لمعجب، وتسأله بعدها هو أنت مشهور كده على طول؟ يقول لها لا عادي. وتسأله هو أنت نفسك تعمل إيه في حياتك؟ قال لها نفسي ابقى بطل عالم للوزن الثقيل. تقول له بس مش المصارعة دي كلها سيناريوهات فيقول لها مفيش حاجة من اللي بنعملها فبركة. تقول له قصدي يعني بتبقوا متفقين سوا. فيقول لها
وبعدها كل واحد بيترقى فمجاله حسب اجتهاده. يعني بطولة تكساس اللي خدتها دي بالنسبة لي زي الترقية للموظف في الوظائف العادية، بس الفكرة ان مروجين اللعبة لما يشوفوا ان اداء المصارع عاجب الجمهور بيمنحوه البطولة كمكافأة له على اجتهاده وجذبه للجمهور. وتقول له هو ده كل اللي نفسك فيه؟ يقول لها اكيد لا نفسي، ابقى مع عيلتي على طول. ويسألها طب وانتي؟ تقول له عاوزة ابقى دكتورة بيطرية واتجوز واخلف ويبقى عندي عيادة خاصة بتاعتي. وبنعرف انه كان له اخ اكبر منه اسمه تشاكي ومات لما كان عنده 5 سنين، فتروح تحضنه وتتأسف له. وكيفن يروح البيت يلاقي ابوه بينادي عليه ويقول له عندي ليك اخبار حلوة، انت هتلاعب بطل العالم في الوزن الثقيل. فقال له بتتكلم جد؟ قال له ايوه، اول مباراة بينكم مش هتكون على اللقب، بس لو هزمته هتبقى المنافس الاول على اللقب ووقتها هتلاعبه على حزام البطولة. ويقول له انا حلمت طول عمري بالحزام ده، بس اتحاد المصارعة عمره ما اداني الفرصة، كانوا دايما بيسرقوه مني في اخر لحظة، فلازم تستغل فرصتك دي وتبقى انت البطل اللي يجيب الحزام ده البيت هنا. ونلاقي بطل العالم اللي اسمه هارلي ريس في لقاء تلفزيوني وبيقول انه بطل العالم 4 مرات وان مفيش حد يقدر عليه. وتبدأ المباراة بين كيفن وهارلي ريس، ونلاقي بداية كيفن في المباراة وحشة وبيتضرب كتير من هارلي، بس بيقدر يقلب المباراة لصالحه ويضرب هارلي لحد ما يوقعه على الارض. بس هارلي يضربه ضربة مخالفة والحكم ما يشوفوش ويرميه برا الحلبة ويعمل له سوبلكس يوقعه على الأرضية الخرسانية اللي برا، والحكم يعد عليه لحد آخر لحظة وبيلحق نفسه ويطلع الحلبة ويقرب منه هارلي عشان يعمل له سوبلكس، بس كيفن يصده ويضربه بركبته في فكه يوقعه على الأرض ويثبته، بس يصدها بطريقة مخالفة عند العدة الثانية والحكم يحذر هارلي بس يرميه برا الحلبة ويكسب كيفن المباراة بالإقصاء بسبب أفعال هارلي. ويكمل هارلي ضرب في كيفن بعد الخسارة، بس أخوه يطلع يضرب هارلي ويرميه برا الحلبة وينقذ أخوه، وهارلي ياخد حزام البطولة بتاعه ويهرب، بس كيفن وأخوه يمسكوا المايك ويقولوا له أنت جبان، اهرب زي ما تحب، بس أنت بقيت من الماضي وإحنا مستقبل اللعبة دي، وكيفن هيلعبك على الحزام ده وهيكسبك. ويدخل عليهم أبوهم بعد المباراة ويقول له أنت خدت وقت كتير قوي على ما قمت من على الأرض. يقول له أيوة، أصلا عمري ما اتضربت وقاعد بالسرعة دي قبل كده. يقول له ما هي دي طريقتهم، بيختبروك يشوفوا معدنك وهيحاولوا بأي طريقة يفشلوك. ويشكر ابنه ديفيد على الكلام اللي قاله على الحلبة. ويظهر كيري أخوهم لأول مرة ونعرف إنه رياضته القرص الطاير وبيستعد للأولمبياد السنة دي اللي هتكون في روسيا، بس نلاقي رئيس أمريكا قرر عدم مشاركة بلده في الأولمبياد بسبب الحروب والمشاكل اللي بين البلدين. ويبان على وش أبوهم الحزن الشديد على مستقبل ابنه، ويبان على وش كيري القهر والحزن، ويقرر يرجع بيته وسط أهله واللي بيكونوا مستنيينه ويسلموا عليه كلهم ويلعبوا بالكورة سوا في حديقة البيت. ونلاقي بام قاعدة معاهم على الغدا وأبوه بيشكر فيها ويقول له حافظ عليها يا ابني شكلها بنت أصول. ونعرف إن مايكل بيعرف يعزف على الكمان والبيانو، فأمه تقول طالع لأبوه، فيتفاجئوا إن أبوهم كان بيعرف يعزف، فيقول لهم سبتها عشان ما كنتش شايف إن ليا مستقبل فيها وقررت تلعب رياضة وكان معايا حق وقتها. ومايكل يقول لهم إن عنده حفلة في الجامعة مع فرقته وهيعزفوا الليلة، بس أمه وأبوه يرفضوا إنه يروح، بس إخواته يكونوا موافقين فيهربوا بالليل من الشباك ويروحوا الحفلة. ونلاقي مايكل بيغني وبيعزف والبنات معجبين بصوته. ونلاقي في التلفزيون بيعلنوا إن ريك فلير كسب هارلي ريس وبقى بطل العالم للوزن الثقيل، وأبوهم يروح لكيري يقنعه يلعب مصارعة ويوافق كيري. ونلاقي إخواته بيهنوه على قراره ويبقوا 3 إخوات بيصارعوا سوا في الحلبة ويحققوا انتصارات سوا وشهرتهم تزيد أكتر وأكتر والزهر يلعب معاهم. وكيفن وبام يشتروا بيت يعيشوا فيه، وكيري يشتري مكانة صيني مسروقة ملهاش ورق ويعملوا لقاءات سوا كفريق ثلاثي ويتشهروا، وتبقى صورهم في المجلات والجرايد والتلفزيون، ويلعبوا على بطولة التحالف الوطني للمصارعة ويكسبوها. ويطلع أبوهم الحلبة ويتحدى رئيس اتحاد المصارعة إنه هيخلي عياله كلهم أبطال العالم في المصارعة وإن اسم عيلته هيكون الأعظم في تاريخ اللعبة. وبعدها يدخل عليهم أبوهم اللوكر روم ويقول لهم أنه قدر يجيب مباراة لديفيد ينافس فيها ريك فلير على حزام بطل العالم، ويحضن ديفيد أبوه ويشكره على الفرصة دي، وبيقول لبقية عياله إنه لولاهم ما كانش أخوهم وصل للفرصة دي، ويقول لهم إنه هيجيلهم وقتهم وفرصتهم قريب زيه. وكيفن يتجوز بام ويعملوا فرحهم في قاعة اللؤلؤة، ويدخل كيفن الحمام يلاقي أخوه ديفيد بيرجع في الحمام ويقول له مالك، فيرد ويقول له مفيش حاجة شوية وجع في معدتي بس، ويتكلم معاه ويقول له إنه كان متعصب جدا إن الفرصة ما كانتش من نصيبه، هو مش بسببك بس بسبب كل حاجة بتحصل، وإنه فرحان له وإنه متضايق عشان بيحب إخواته وبيحب يكون معاهم وحاسس إن الألقاب والمنافسة دي بتفرقهم عن بعض، ويعرفوا إن بام حامل ويبارك لأخوه ويرجعوا يكملوا رقص في الفرح. وبعدها كيفن يدخل البيت يلاقي أبوه زعلان فيسأله ملك إيه اللي حصل؟ يقول له أخوك ديفيد مات في فندقه في اليابان وأن إمعاؤه كانت متبهدلة، ويعملوا له عزاء وأخواته يلبسوا أسود ونظارات وزعلانين، بس أبوهم يقول
لهم اقلعوا النظارات دي ومش عاوز اشوف زعل على وشوشكم، اخوكم مات صغير بس عاش حياة اي حد يحلم بيها. وكيفن يشوف رسالة اخوه كان بعتها له وهو في اليابان، بيقول له انه وحشه قوي وانه كان نفسه يكون معاه هنا، وان حد من المعجبين طلب منه توقيعه على انه هو كيفن وكان فخور بيه، ويقول لهم ابوهم لسه قدامنا الفرصة متاحة اننا نهزم ريك فلير وناخد بطولة العالم لو حد فيكم مطوع انه يلعبه. فكيفن يقول له انا هلعبه، وكيري يقول لهم انا اللي هلعبه، فيلعبوا ملك وكتابة على اللي هيلعب والحظ ينصف كيري. وبالفعل ينجح كيري انه يهزم ريك فلير ويبقى بطل العالم الجديد للوزن الثقيل. وفي يوم وكيري سايق المكنة يعمل حادثة تكون سبب في قطع رجله وجسمه يتبهدل، وكيفن وبام بقى عندهم ولد. ومايكل انضم لعالم المصارعة وكيفن بيدربه، وفجأة في احد الماتشات بيعمل حركة غلط يقع على كتفه ويروح المستشفى وبيعملوا له عملية، ورغم انها بتنجح الا ان مايكل بترتفع حرارته ويجي له صدمة تدخله في غيبوبة. وكيفن يكلم بام ويقول لها احنا بيحصل معانا كده ليه؟ فتقول له انت مالكش ذنب، ولو عاوز تلوم حد لوم ابوك. وكيفن ومايكل في مؤتمر صحفي، ونعرف ان مايكل قاعد على كرسي متحرك، والصحفيين يسألوه هتخف وترجع الحلبة امتى يا مايكل؟ فيرد عليهم كيفن ويقول لهم ان مايكل عنده عقلية محارب وهيرجع في اقرب وقت، والعيلة قاعدين بياكلوا وحالتهم النفسية زي الزفت وما حدش بقى بيتكلم مع التاني زي زمان. حتى كيفن لما رجع الحلبة ولعب مع مصارع تاني بقى حاسس انه لوحده والمصارعين بقوا بيتجاهلوه، وكيري بيحاول يتأقلم على وضعه الجديد مع رجله، بس ألم الحركة بيخليه مقهور وعصبي لأبعد درجة. وفي يوم مايكل قاعد مع أمه وبيقول لها انه خايف لأن كل الناس عاوزاه يبقى زي ديفيد بس هو عمره ما هيقدر يكون زيه. ونلاقي كيفن وكيري بيتدربوا بس كيري بيقع على الأرض، فكيفن يقول له ما تستعجلش انك تخف أدي لجسمك وقت انه يتعافى، ويقول له ما يمكن ربنا عاوزك تعمل حاجة تانية في حياتك غير المصارعة. فيرد كيري ويقول له وتبقى انت لوحدك اللي لسه في المصارعة وتاخد اهتمام ومحبة ابوك كلها لوحدك؟ فيرد ويقول له كيفن بعصبية انا نفسي تكونوا معايا في الحلبة، فيزوقه كيري ويخبطه في وشه عشان يكمل لعب، فيرد له الضربة كيفن ويوقعه على الارض ويقول له مش انت عاوز ترجع المصارعة؟ قوم اقف، ويساعده على الوقوف ويكملوا تدريب. ونلاقي مايكل ماشي بعيد عن البيت في العتمة وسايب لهم رسالة مضمونها انه بيتأسف لهم لو ده هيسبب ليهم ألم، بس هو رايح مكان احسن من هنا. وبيدوروا عليه حوالين بيتهم يلاقوه انتحر، وامهم تقول لبام انا ما بقتش قادرة استحمل كل ده وتظاهر اني كويسة وقوية، انا عاوزة امشي من هنا. فتحاول بام تهديها وتقول لها شدة وهتزول وانت مؤمنة بالله والناس اللي حواليكي بيحبوكي. ونلاقي بام بتقول لكيفن بعد عزاء اخوه وتقول له انا عارفة ان انت نفسيتك تعبانه الفترة الاخيرة من كل اللي حصل، وانت سايب البيت بقالك فترة وبتنام في الجيم، بس انا ما بقتش قادرة استحمل كل ده فارجع البيت عشان محتاجاك. فيقول لها انا مش عاوز ابني يتصاب بلعنة عيلتنا، انا مش هقدر ارجع ونلاقيه. كيفن بيتمرن في الحلبة وبيحاول يفرغ غضبه وحزنه كله في التدريب. وفي يوم بيتفرج في التلفزيون على ريك فلير والمذيع بيسأله عن مباراته على اللقب ضد كيفن، واللي بيرد عليه ويقول له انه مختلف عن اي مصارع تاني ومستعد لاي حاجة، عشان كده انا اغنى واحد في المصارعة وبلبس اغلى لبس واحلى ساعات وعندي عربيات فارهة، ويطلع كل عقد النقص اللي عنده ويقول ان مش ابن ابوه المدلع هو اللي هيقدر يكسبني وياخد الحزام مني، فلو انت راجل اتقبل المشاكل اللي في طريقك وكمل. والمباراة تتعمل وكيفن يدخل الحلبة يضرب ريك فلير من قبل ما الجرس يضرب، وريك فلير يصد ضرباته ويضربه هو، بس كيفن بيرميه في الكورنر وينزل بالضرب عليه ما يرحموش ويعمل له حركة ابوه المخلب الحديدي، والحكم يطلب منه يسيب ريك فلير والا هيتم اقصائه، فما يسمعش كلامه ويخسر كيفن الماتش ويفضل ريك فلير البطل وابوه يتدخل ويبعده. ونلاقي كيري وابوه بيسالوه ايه اللي جرالك؟ فيقول لهم معرفش. ونلاقي ريك فلير داخل عليه بيهنيه على ادائه لشخصيه الهيل المكروهه بامتياز، وانه بيعزمه على حاجه يشربوها سوا، بس كيفن بيرفض. وكيفن يرجع لمراته وابنه البيت، ونلاقيه بقى عنده ولدين في المدرسه وكيفن مستنيهم ينزلوا من الباص، ورجع عاش حياته الطبيعيه وبيحضر لهم الاكل. وكيفن وابوه يكونوا قاعدين بيتفرجوا على التلفزيون، فيقول له انه جاي له عرض من واحد هيشتري شركه المصارعه اللي ابوه عاملها، فابوه يرفض ويقول له انا مش مخليك تدير الشركه عشان تبيعها، فيقول له ان ظروفه وحشه ومحتاج فلوس يشتري بيته اكبر، فيقول له لو بعتها لا انت ابني ولا اعرفك، فيقول له انا رجعت حسابات الشركه والوضع المالي مش كويس، فيقول له انا ضيعت عمري كله على الشركه دي. ونلاقي كيري صاحب واحده اسمها تانيا وعازمها فبيتهم في ليله الكريسماس، وبنعرف انه لسه في المصارعه على عكس كيفن، ومعاه لقب كبير في المصارعه وابوه يكون فخور بيه. ويقول كيري لابوه انه جايب الهديه دي علشانه، واللي بتكون مسدس من النوعيه المفضله لابوه، فابوه يشكره ويعينه في الدولاب ويزعق عليه كيري ويقول له انت مش هتجربه ليه؟ يقول له احنا معانا ضيفه على العشاء عاوزين نتعشى ونستمتع بوقتنا سوا. وكيفن يحضن كيري ويتكلموا على جنب لوحده
يسألهم ويقول له إنه فخور بيه. وفي يوم بالليل كيري يكلم كيفن على التليفون ويقول له إنه في فندق وإنه مرعوب عشان الاتحاد مش عاوز يجدد له عقده وإنه معاق وما عادش له لازمة ومفيش حد معاه. وكيفن يحاول يهديه ويسأله على صاحبته تانيا فيقول له كان تجربه فشلة. فكيفن يقول له طب ما ترجع البيت. قال له ما اقدرش، ارجع لأبوك وأمك وأنا في الحالة دي وبالفشل ده. فيقول له طب تعالى نتقابل في أي مطعم. بس كيري يرد عليه ويقول له أنا عاوز أموت وانتهي، أنا ملعون. فيسأله كيفن على مكانه عشان يروح له، بس كيري يقفل التليفون. فيكلم كيفن أبوه ويقول له على كيري. فأبوه يقول له حاول تحل المشكلة دي بينكم من غير شوشرة عشان الإعلام والناس. وبنلاقي كيفن رايح بيت كيري، بس قبل ما يدخل يسمع صوت ضرب نار من مكان قريب فيترعب ويطلع يجري في اتجاه الصوت، بس للأسف يلاقي كيري ضرب نفسه بالنار ومات تحت الشجرة. ونلاقي أبوهم جاي جري، بس كيفن بيتخانق معاه ويقول له أنا قلت لك تدور عليه وتحاول تساعده بس أنت ما اهتمتش. فأبوه يقول له وهو اتصل بيك وأنت ما قدرتش تساعده. ويحاول كيفن يخنق أبوه بس يسيبه على آخر لحظة. ونلاقي كيري كان سايب لهم رسالة إنه ما عادش عاوز يعيش الحياة دي، والليلة أنا هكون مع إخواتي. وكيفن يشيل أخوه ويرجع به البيت ويحطه على الترابيزة ويقعد قدامه ويبكي. ونلاقي المخرج جايب لنا كيفن بيجتمع مع إخواته مايكل وديفيد اللي ماتوا وأخوهم الكبير تشاكي اللي كان مات صغير وهما صغيرين وبيحضنوا بعض. ونلاقي الراجل اللي عاوز يشتري الشركة قاعد مع كيفن ويقول له إن أبوك حاول يهددني عشان ما اشتريش منك. وكيفن يقول له عمره ما اهتم بحاجة إلا المصارعة، أنا مبسوط إنك ما اهتمتش بتهديداته. فالراجل يقول له أسيبك دقيقة تفكر في العرض. ونلاقي أبوهم بيكلم أمهم ويسألها بتعملي إيه؟ تقول له برسم. فيقول لها هنتغدى إيه النهاردة؟ تقول له ما عملتش أكل، أنا مش جعانة. وبنعرف إن بام حامل في الطفل الثالث. ونلاقي كيفن قاعد بيتفرج على عياله بيلعبوا وبيعيط جامد، وعياله يروحوا يسألوه انت كويس يا بابا؟ يقول لهم ايوه يا حبايبي مفيش حاجة، انا اسف الراجل ما بيعيطش، المفروض ما تشوفونيش وانا بالحال ده. فيقولوا له عادي يا بابا ما احنا بنعيط طول الوقت. ويسألوه انت بتعيط ليه؟ قال لهم اصل انا تعودت اكون اخ ودلوقتي ما عادش عندي اخوات. فيقولوا له احنا هنكون اخواتك يا بابا. فيقول لهم ربنا يخليكم ليا يا رجالة، ويقوم يكمل لعب معاهم وامهم، والكلب يروحوا يشاركوهم في اللعب. وكل الاحداث دي من قصة حقيقية لعيلة اسمها فون إريك، واللي دخلت في 2009 قاعة مشاهير المصارعة، ولحد الآن يعتبروا من أعظم العائلات في اتحاد المصارعة. وكيفن وبام لحد دلوقتي متجوزين لأكثر من 40 سنة، واشتروا مزرعة وعايشين فيها مع عيالهم الأربعة وأحفادهم ال13. وبكده يكون الفيلم انتهى. لو عجبك الفيديو متنساش تعملنا لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.